تنقلت قناة النهار إلى مستشفى عبد القادر حسني بولاية سيدي بلعباس للإطلاع على حالة الفنان حزيم الذي دخل المستشفى منذ يوم الجمعة، كونه يعاني من مرض على مستوى القلب. التفاصيل في ميكروفون عبد الكريم عاشور. كنت في الخارج وجيت عاودت ressuscité والحمد لله، قاموا بي هنا في بلعباس، surtout في ال pavillon تاع القلب. C'est le cœur، قلبي le battement de cœur عندي قليل، battement de cœur قليل. donc وهنايا في بلعباس وراني en ce moment غاية الحمد لله، يعني في يومين هنايا. هذا بويا، وكل خطره يطلقوا فيه اشاعات، يقولنا بوكم راه مريض، بوكم مات. زعما هادو اللي راهم يهضروا هاد الهضرة حسبي الله ونعم الوكيل. وش نقولوا؟ الله يشافيه، الله يشافيه لينا ولوليداته و la famille. هذا ما نقولوا، نطلبوا له الشفاء. Fois راهم يطلقوا في les pages تاع هنا في سيدي بلعباس، les pages spéciales تاعهم باللي مات. À chaque fois يرسلوا لي انايا les commentaires وكاع، يسقسوني les amis تاوعي وصحابي وكاع فاميليا. نتمنى له الشفاء العاجل ولكل المرضى.